Salut les amis, j'espère que vous allez bien معكم زينتي وراكم في فيديو جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديال احمد زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي تخليوني ديما موتيفي وتنحط نقلب تندير حوايج غادي يفيدوكم بطبيعه الحال ونيفو د لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. اليوم ان شاء الله الدرس رقم 4 ولا لوسون نيميرو 4 في لا سيري ديال لا كومونيكاسيون. الوغ غير تبعوا ان شاء الله هاد لا سيري هادي وغادي تجاوزوا بزاف ديال الصعوبات اللي تتلقاوهم في لا كومونيكاسيون اون فرونسي بواحد لا ميثود اللي هي سامبل و افيكاس. اهم حاجه هي ليفيكاسيتي. حاولوا تركزوا معايا بعد ما كنا شفنا بزاف ديال الحوايج في الدرس الاول والدرس الثاني والدرس الثالث. سيميو انكم ترجعوا تشوفوا هذوك الدروس، حيت خصكم ترجعوا تشوفوا هذوك الدروس باش تقدروا تشوفوا الدرس وتفهموه. هذا تتم الدروس السابقه اتفقنا. تقدر دابا بغيتي تفرج فيه وابخي رجع للدروس السابقه باش تستافد وخذ اجنده ولا خذ شي دفتر وبقى تتقيد الدروس. نبداو على بركه الله. في الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا بعض الادوات اللي تنطرحوا بها اسئله ونوريك كيفاش دير طرح سؤال ونوريك حتى كيفاش دير تجاوب. يعني غير ركز معايا وغادي تفهم ان شاء الله لا محال. غادي نبداو باول اداه اللي هو اسكو. اسكو معناتها باللغه العربيه هل. اتفقنا؟ انت كتب من تحت منها هل. اسكو هي هل. فاش تبغي تقول شي جمله فيها هل تدخل اسكو. مثلا بغيتي تقول شي واحد هل انت، واش زعما ما عندك ما يدار، واش انت متاح، تتقول له اسكو tu es libre. Est-ce que tu es libre. ولا تقدر تقول له est-ce que tu es disponible. يعني تقدر تقول libre ولا disponible اللي بغيتي نتايا بجوجهم عندهم نفس المعنى. est-ce que tu es libre ou bien est-ce que tu es disponible. نشوفوا جملة أخرى نقدروا نقولوها est-ce que vous êtes pour ou contre. est-ce que vous êtes تقدر تقول tu es. est-ce que tu es pour ou contre. هل أنت مع أو ضد وتتعطي شي سوجي. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ ابخي عندي est-ce que vous avez des frères. est-ce que vous avez des frères. هل لديك إخوة. est-ce que vous avez des frères. est-ce que vous avez des frères. هل لديك إخوة. alors est-ce que معناتها هل. اتفقنا. تنخدموها سو مع لو فيرب être ولا لو فيرب avoir تنخدموها اوسي مع حوايج اخرين. اتفقنا. حاولوا غير تركزوا. واش بغيت تقول شي جمله فيها هل دخل اسكو وزيد حداها السوجي ابخي لو فيرب ابخي الكومبليمون. الجواب ديال اسكو الا سولك شي واحد اسكو شنو تتجاوبوا بوي ولا بنون تتعاود لا فراز. نعاود نعطيكم اكزامبل. اسكو تي ليبر. شي واحد قال لي اسكو تي ليبر هل انت متاح تنقول له وي جو سوي ليبر ولا نو جو نو سوي با ليبر. اتفقنا. الو حاولوا تعقلوا عليها. غادي ندوزو للتعبير الثاني. كيسكو. كيسكو معناتها ماذا. ماذا عقل. اسكو هل. كيسكو ماذا. اتفقنا. الوغ كيسكو tu racontes. كيسكو tu racontes ماذا تحكي. هي بالدارجه تنقولوا شنو تتعاود. كيسكو tu racontes. كيسكو tu racontes. وإلا لاحظتوا هاد كيسكو تيجي وراها السوجي ابري تيجي وراه لو فيرب. كيسكو تقدر دير تو ولا فو اللي بغيتي. تقدر تقول كيسكو فو راكونتي ماذا تحكون. اتفقنا. الوغ كيسكو tu fais dans la vie. كيسكو tu fais dans la vie شنو تدير في حياتك. ماذا تفعل في حياتك. ماذا تفعل في حياتك. كيسكو tu fais dans la vie. ou bien نقدروا نقولوا كيسكو tu veux savoir sur moi. كيسكو tu veux savoir sur moi. كيسكو ماذا tu veux تريد savoir معرفة sur moi عني. alors qu'est-ce que tu veux savoir sur moi ou bien qu'est-ce que tu racontes. qu'est-ce que tu fais dans la vie. qu'est-ce que tu préfères. qu'est-ce que tu penses. كاينين بزاف يعني كيسكو تيجي وراها السوجي ابري تيجي وراها لو فيرب تصرف مع داك السوجي بطبيعه الحال. اتفقنا. والجواب ديال كيسكو هنا ما تنجاوبوش بوي ولا بنو، تنجاوبوا على حساب شنو قالوا لي شنو سولني. مثلا نعطيكم اكزامبل. مثلا كيسكو تي راكونت ماذا شنو تتعاود. تقول له غيان سبيسيال باغ اكزامبل. اتفقنا. غيان سبيسيال جوست لا روتين. تقدر تقول له ما كاينش شي جديد فقط الروتين. زعما كيسكو تي في دون لا في شنو تدير في حياتك. تقول له جو سوي مثلا ولا جو سوي بروفيسور ولا جو ترافاي ولا تقول له ولا جو سوي ايتيديون ولا جو سوي ايتيديونت على حسب شنو تدير اكزاكتومون. كيسكو tu veux savoir sur moi شنو بغيتي تعرف عليا. هنا تتقول له شنو بغيتي تعرف عليه. فهمتي. واش لاج ديالو واش الاسم ديالو ولا شنو تيدير في حياته. فهمتوا ولا فهمتوش. كاينين بزاف ديال الحوايج. الوغ عقلوا على هادكم السر هادو. ندوزو لحاجه اخرى. عندنا كيل وكال. كال هادو بجوجهم. هادي المذكر وهادي المؤنث. هادي المذكر يعني الكلمه اللي غادي تجي وراها لاصقه
معنى تتكون مذكر وهذا مؤنث، الكلمه اللي غادي تجي وراها لاصقه تتكون مؤنث. اتفقنا؟ مثلا تنقول لك كي سبور براتيكيفو، مثلا كي سبور براتيكي، هنا انا ما صرفتهاش، كي سبور براتيكي اي رياضه تمارس، كي سبور براتيكي. ولا تنقولوا كي سبور براتيكيفو اي رياضه تمارسون. اتفقنا؟ كي سبور براتيكيفو. نقدروا نقولوا كيل est le plus beau pays du monde. Quel est le plus beau pays du monde؟ ما هو أجمل بلد في العالم؟ اتفقنا؟ ولا نقدروا نقولوا quel est ton nom؟ quel est ton nom؟ ما اسمك؟ ما اسمك؟ alors نعاودو quel sport pratiquer ou bien quel est le plus beau pays du monde ou bien quel est ton nom؟ اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ يعني كاينين حويجات اللي غادي يجيو ورا هاد كيل غادي يجيو مذكر. عندنا هاد كال هادي اللي تيجيو وراها تيجيو مؤنث، هادي بحالها غير هادي مذكر وهادي مؤنث. بطبيعه الحال هادو في المفرد بجوجهم، في الجمع تنزيدو غير هنا اس وتيولي جمع مذكر، وتنزيدو هنا اس تيولي جمع مؤنث. مثلا هنا تنقول لك كيلي لا ديفيرونس، ما هو الفرق؟ مثلا تتقول له كيلي لا ديفيرونس، ما هو الفرق؟ اتفقنا؟ ما هو الفرق بين هذا وهذا؟ كيلي لا ديفيرونس اونتر لو جور اي لا نوي، ما هو الفرق بين اليوم والليل؟ اتفقنا؟ Quelle chanson préfères-tu? Quelle chanson préfères-tu? أي أغنية تفضل؟ Quelle chanson préfères-tu? اتفقنا؟ ولا نقدروا نقولوا quelle beauté، quelle beauté، يا له من جمال، يا له من جمال. beauté هنا جمال. اتفقنا؟ يعني نفسها هذه هي هذه، غير هذه مذكر، هذه مفرد مؤنث، هذه مفرد مذكر، وتنستعملوها دابا. الكلمات اللي جايين ورا هذه كله مؤنث. لا ديفيرونس، لا شونسون اي لا بوتي. هنا الكلمات سبور، هنا عندي بي وهنا عندي نو. اتفقنا؟ الوغ هادو سو سون دي نون اللي هما ماسكولين، وهادو سو سون دي نون اللي هما فيمينا. هادشي علاش في المفرد المذكر تنستعمل كيل، في المفرد مؤنث تنستعمل كال. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليهم عندكم السر. في الجمع تنزيد غير اس هنا و اس هنا، فهمتوا؟ وهنا تيوليو الجمع تنزيد عاوتاني اس باش نهضر على الرياضات، ما نهضرش على رياضه. وهنا لي نون نهضر على لي نون الاسماء ما نهضرش. وهنا شونسون نهضر على لي شونسون. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليهم الله يعطيكم الستر. هادو سو سون دي زوتي اللي تنستعملوهم بزاف باش نطرحوا اسئله ومهمين بزاف. حاولوا تعقلوا عليهم، حاولوا تراجعوهم. نعاودوا نديروا ريفيزيون دغيا. est-ce que tu es libre? Est-ce que vous êtes pour ou contre? Est-ce que vous avez des frères? Qu'est-ce que tu racontes? Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Qu'est-ce que tu veux savoir sur moi? Quel sport pratiquer? Quel est le plus beau pays du monde? Quel est ton nom? Quelle est la différence? Quelle chanson préfères-tu? Quelle beauté? Alors عقلوا عليهم الله يعطيكم الستر، وحاولوا تفرجوا في لي فيديو الاخرين اللي قلت لكم سابقينهم باش ان شاء الله حتى هذا الدرس رقم 4 باش ان شاء الله تحاولوا تشدوا هاد لي زوتي وتحاولوا تكومونيكيو تو سامبلومون في لي ديفيرونت سيتياسيون دو لا كومونيكاسيون. واحد لا ميثود اللي هي فاسيل و افيكاس كيف تنقول لكم. حاولوا تبارطاجيو لا فيديو، خليو لي دي كومونتير كي جاكم لا فيديو، لي لايك بطبيعه الحال، وما تنساوش كيف قلت لكم تتبعوا لي فيديو اللي سبقوا هكا ان شاء الله باش تستافدوا او ماكسيموم. كان معكم زينتي، الى امل نلقى بكم فيديوهات جديده في دروس جايه. تنقول لكم السلام عليكم.